بلالي بلالي البريد وانا عجبني جديده صار لي بيت حلال إن شاء الله إن شاء الله الله يزيده إن شاء الله الله يزيده حقق منيته حقق منيته ساير على ستريد وتم مراده سايقة خات ايده في ايده أب جديدا عجبني وسرب علي اسلم سير الليلة بلالي أب جديدا عجبني وسرب الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد إني عامل عبد الله الموكلين أحمد عبد الله أعطيت لها يا رسول الله خذها منه قال قدر 15 على كتاب الله ورسول الله وجماعة المسلمين الله تعالى خير شاهدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد فإني قد زوجت موكلتي نجاة علي بسالم علي بهيج وموكلكم الحسين محجوب حمد عبد الله، وقبلت منه هذا الصفة المفروض له منه البالغ قدره 15,000 جنيه حافظ ومقبوض على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأمام جماعة المسلمين وأريد من يشهد والله تعالى خير شاهدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد فإنني ومن جعل المسلمين
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد فإن الواجب والسنة وطاعة الله عن الجبل من نتيجة الدين الجنون من الجبل وقبلت منه ما يستطاع الذي يطلع منه وقال قدره ومن سائر المسلمين حاضرا وبعثون على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وما يتبعك المسلمين وأزوج جميعها والله تعالى خير الشاهدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد فإني قد قدمت زواجا ومولدة صفاء الإمام محمد عن الخطبة ومجرم لين محجوب عن الخطبة وأمضيت لها هذا السماء كما يفرضها منه وبعد القدر عن الخطبة قال ومن على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمام جماعة المسلمين وأيديهم لمن يسأل والله تعالى خير الشاهدين. صراط المستقيم